ليه أول ما بنزعل بنفتح التلاجة؟ وليه لما بنحس بالوحدة بنطلب أكل؟ طب ليه لما الحياة بتعكنن علينا بنغرق في شوكولاتة وفي سناكس؟ اللي بيحصل ده مش صدفة، استجابة بيولوجية معقدة جدا ومبنية على تفاعلات كيميائية داخل مخك، مش على جوعك الحقيقي. العلم بيقول إن في علاقة مباشرة بين المشاعر السلبية وزيادة الشهية، وده اسمه الأكل العاطفي. لما بتتعرض لضغط نفسي جسمك بيفرز هرمون اسمه الكورتيزول. الهرمون ده بيأثر على جزء في المخ اسمه الهيثالاموس، وده اللي بيتحكم في الإحساس بالجوع. وفي دراسة بقى كبيرة عملتها جامعة كاليفورنيا اكتشفوا إن الناس اللي بيمروا بتوتر دائم بيزيد استهلاكهم للأكل اللي فيه دهون وسكريات، وخصوصا الأكل اللي بنسميه الكومفورت فود أو أكل الراحة. ليه بقى؟ لأن الأكل ده بيحفز إفراز هرمون الدوبامين، وده ناقل عصبي بيخلينا نحس بشوية سعادة مزيفة، إحساس لحظي بيغطي على الزعل لكن ما بيعالجوش. يعني ببساطة الأكل بيشتغل زي المسكن، بس مش لأي وجع، ده مسكن للمشاعر اللي مش قادر تواجهها. وأخطر حاجة هنا إنك لما بتتعود على الطريقة دي بتدخل في دايرة اسمها الإيموشنال إيتينج سايكل أوف. أول ما تزعل تاكل، تحس بذنب تاكل، وتاكل تاني، وهكذا. في كمان دراسة عملتها جامعة هارفارد قالت إن الناس اللي ما عندهاش وعي بمشاعرها الداخلية أو ما بتعرفش تعبر عن اللي جواها هم أكتر ناس بيقعوا في فخ الأكل العاطفي. وده بيأكد نظرية اسمها نظرية العجز الانفعالي اللي قالها العالم بيتر سالوفي، وبتقول إن الناس اللي مش قادرة تفرق بين الجوع الجسدي والجوع العاطفي بتلجأ للأكل كطريقة للهروب من الألم النفسي. بس تعالى بقى نكون صراحة، المشكلة مش في الأكل، المشكلة في السبب اللي بيخلينا نلجأ له. لما نحول التلاجة لطبيب نفسي والشوكولاتة لصديق مقرب، احنا كده بنحط بلاستر على جرح محتاج عملية جراحية وتنظيف. طب والخلاصة؟ الخلاصة بقى ان انت ابدأ لاحظ امتى بتاكل، هل علشان جعان فعلا ولا علشان تعبان؟ سجل مشاعرك قبل الأكل واسأل نفسك أنا حاسس بإيه، مش أنا جعان. وابدأ اخلق طرق تانية لتفريغ المشاعر، مارس رياضة مثلا، اكتب، كلم حد بترتاح له، أو حتى اقعد في مكان هادي. وعايز أقولك إن اللي انت محتاجه وقت الزعل مش أكل، انت محتاج احتواء. أنا مخلص جويش، ودي بقى الخلاصة.